ماشي. اش من ضغط؟ دابا عادل، انت جاوبتي دابا. دابا بغينا نلعبوا في l'équipe. ودابا. سير حيداش من l'équipe nationale. عادل، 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 جاوبتي دابا جواب. انت دابا طرحت السؤال وجاوبتي، قلتي اش من اللاعب اللي غادي ياثر عليه التليفون. التليفون. اذا اثر عليه التليفون. ال niveau ضعيف، ال niveau ضعيف جدا وما كاينش ال niveau بعدا. باش والله الا كان راه دابا حنا ما باغينش نهضروا، ولكن كنهضروا. انا ما يمكنش نهضر على ديك الماتش ونضيع الحجرة على التخربيق. هذاك ماتش حشومه، اضعف مقابله في التاريخ ديال الديربيات. نهار اللي بدات الكره في المغرب، اضعف ماتش في الديربيات هو هذاك. او الريحه، الريحة الكره ما كايناش. تحب تقول ها هما راهم بجوج، ها هما والو. كاين الله وديم الله، كاين والو. المهم اللي كاين هو هادشي اللي عطى الله، ولكن هادشي اللي كاين. انا اللي كنقول لك السي عادل هو واحد، دابا ملي يشوف شكون هو اللي كل واحد يتحمل مسؤوليته. كاين اسباب، ملي كيكون عندك شي حاجة فشلات، مسببات، كاين عندك شي حاجة فشلات، il faut poser les questions. ما كمسؤول، كمدرب، كلاعب. اللاعب ما عندوش، شوف اللاعب. قلتي شوف، ملي الكره مسؤولين فينا هما المسؤولين ديال الصحه، الحاج، مسؤولين يخلعوا فيسبوك ويخلعوا جمهور ويخلعوا حق لعاب ما غينلعبش، انا ما نديرش. انا اش من مسؤولين واش من كره واش من ديربي واش من خلي الديربيات لماليهم والجماهير ديالهم والناس اللي كتحترم راسها وكتحترم الفريق ديالها، وخلي داك الشيء. الله نهضروا على الكره، نهضروا، دوزو نشوفوا ولا كاينه شي كره في بلاصة اخرى نهضروا عليها. شوفوا بعض الماتشات اللي كانت، شوف بعدا شوية الكره نهضروا، نعطيهم حقهم، لان مالفين كنهضروا الديربي الديربي، في الاخر جينا لقينا غدي الشيء الاخر ما كاينش. كاين الله وديم الله، لا ديربي لا كره لا جمهور لا والو، نجيو حنا نضيعوا الوقت ونهضروا عليهم. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.